شهادة. يا حسين. يا حسين مبسوط. شو بدك تحكي قبل ما تفوت؟ شو بدك تحكي؟ مين بدك توصي؟ مين حابب توصي؟ بس ولا شيء، بتلفوني بعلم الحركة. بس ايه؟ ايه بس. طب ما انت مع حزب الله هلا كيف؟ مين ما كان، أنا بالحزب وبدي نلف بعلم الحركة. طيب ماشي ماشي. ما بدك توصي غير أهلك، بدك توصي شيء؟ بسلامة الجميع، إن شاء الله الكل بيطلعوا طيبين وأنا استشهد. يلا.